السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المشاهدين الكرام، حياكم الله جميعا. كما كتشاهدوا دابا، هذا الجرانيت، هذا جرانيت تيتانيوم، يعني كيكون فيه هذاك les veines dorées، وكاين اللي كيكون فيه les veines يعني blanches، هذا كيتسمى black cosmique. كما كتشاهدوا، هاد الدروج تشونفراو، ال contre-marche هي تشونفرات وال marche هي تشونفرات، ومن بعد يعني عطاونا على شكل massif. يعني كما كتشاهدوا هنايا، الدرجة بحال كتبان عامرة كامله. علاش؟ لانه كنشونفريو ال retour مع ال marche اللي هي من الفوق، ومن بعد كنحاولوا يعني نحافظوا على les veines ديال la continuité مع ديال ال marche مع ال contre-marche، وفي الاخر كيجيونا دروج اللي هما على شكل massif وكيجيو مزيانين. ولا تنساوش الاخوان بانه راه العديد من الفيديوهات ديالنا، الحمد لله، ما هي الا فيديوهات تعليميه، وكنحاولوا اننا نعطيو فيها بعض المعلومات اللي كتخص بعض الانواع ديال الرخام، وكذلك بعض الانواع ديال الجرانيت وال pierre وال travertin و l'onyx. يعني هذه القناة الحمد لله المباركة ما هي الا قناة تعليميه، ونطمحوا اننا نعطيو الاكثر ان شاء الله باش انها تكون قناة هادفة يستافد منها الجميع. وحنا راه متواجدين بمدينة الدار البيضاء، والرقم ديالنا هو 0666 89 48 62. واي واحد عنده شي استفسار ولا تساؤل، حنا موجودين ان شاء الله نجاوبكم في الوقت اللي بغيتو ان شاء الله، وما غنبخلوش عليكم ان شاء الله بالمعلومات. واكيد كاين فيديوهات قادمة ان شاء الله اللي غنحاولوا اننا نعطيو منها كل ما يتعلق بهذه المهنة الشريفة ان شاء الله، والاحسن ان شاء الله نقدمه لكم. تحياتي للجميع.